مساء الخير مرة أخيرة. كنا بياضا وكان العمر أغنية وردية اللحن لا صمت ولا صخب. كنا انهمارا على الأفراح نشهدها أن البراءة يطفو فوقها التعب. كانت ملامحنا بالماء مدرجة، كانت قبائلنا للطين تنتسب. كنا إذا الليل ليل دون ماسمة، نمضي سمات وتمضي خلفنا الشهب. كنا صبح لبانا نلقنه فن التنفس علويا كما يجب. كنا مع الشعر عشاقا بلا سبب، هي القصيدة يأتي بعدها السبب. كنا وكان لنا في الحب متسع لأن ترد إلى أكتافنا السحب. نص الأخير لهذا المساء، أنا خلال أقل من ساعة أدخل في عامي، أكمل عامي 25، في 5 سبتمبر 1988 رزئتم بي في هذا العالم قبل 25 عام. دخلت إلى القاعة وجدت على مقعدي باقة ورد وهدية بهذه المناسبة، وأيضا مناسبة سفري لإكمال الدراسة، من الأستاذة العزيزة سارة الأماسي من المدينة المنورة. أستأذنكم في إهدائها هذا النص الأخير. وحدك سيدة للجهات، الدروب تضيق وعم اختناق ستفضي بنا للهلاك. ووحدك سيدة للجهات ترقصين على صفحة الممكنات، أصابع رجليك ما بين فرشات رسم وريشة شعر، عروقك ما بين محبرة أو دوات، ترسمين لنا بدمائك خارطة للنجاة، تكتبين لنا بدمائك أغنية للحياة. هكذا كلما ألهبتنا الظهيرة لذنا بواحة روحك، ننهل عذب ينابيعها نستظل بأشجارها الباسقة. نشتكي لك أن مسنا العشق يا جنة الأصدقاء، ولم يبق منا سوى كبد نازف مقلة دافقة. تغصبين بسكينة بسمة من محياك كيما تخيطي بها حزننا، تمسحين بمنديل صوتك أوجاعنا، إذ تدسين آهك تحت الغناء وتنسين أنك من بيننا امرأة عاشقة. تتعبين وقلبك لا يتعب، لجناحيك خفقهما في البعيد البعيد هناك، مع النسمات اللواتي إذا ما هببن جميعا علينا، فأنت لأنفاسنا الأقرب الأقرب. كنت أبقيت قطرة ضوء لوجهك حين تريقينه في المرايا، ولكن كفك أقسى عليك أحن علينا، فلا بأس عندك أن تعتمي بينما نستضيء وأن تعطشي بينما نشرب. تنضب الشمس لكن كفك لا تنضب، ونخاف نخاف نخاف إذا طعن الليل أضلاعنا الباردة، فنلوذ بخيمة روحك ثانية ثم نلقي بأسرارنا عن مناكبنا، تنصتين لنا واحدا واحدة وتفكين أزرار قلبك جرحا فجرحا لكي تجمعين إلى ناره خالدة. شكرا لكم.